بابا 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 بابا. واش درت اليوم يا فالفيردي؟ واش درت اليوم يا فالفيردي؟ كيفاش حتى قدرت تماركي ثلاثة في mi-temps واحد؟ ولا غير ما تفهمش. سيتي اللي عندها كلش، عندها هي 11 ايام، فوق 5 ايام ما خسرتش. جات الريال خسرتهم اللي عندها 10 les joueurs مبليسيين، نصاب التشكيلة الأساسية، قريب قامت التشكيلة الأساسية. يا بصح ذاك دخلهم مصغر تاكو بيتار شو جماعة تاع الكاستيا ربحهم. لو كان يدخل كامل شحال يخليهم؟ 5 ولا 6؟ أصلا كان قادر يخليهم ب4 لو كان ماشي فينيسيوس. أنا فينيسيوس لو كان خليتها كان قادر تماركو، كنتو قادرين تماركو أكثر. 4 كنت قادرين تماركو، تربحو ب4، تضمنوها premier match الأول كنتو قادرين تضمنوها. لو كان خليتها فالفيردي كان يتشكها وخلاص الأمر، خلاص الأمر. يماركي 3 direct، يماركي بلا ما يماركي 3، يماركي 4، يماركي super hat-trick. الله يبارك فالفيردي، إن شاء الله ندوها، إن شاء الله 16، ديما 16. هلا مدريد، ديما مدريد، تحيا مدريد، ريال مدريد. like واشتراك، دعمونا، قولوا لنا نتيجة الإياب زعما شحال تكون قادرة زعما تولي سيتي. أجيبونا في التعليق.